السلام عليكم. مرحبا بكم معايا في لا فيديو جديد في القناة ديالي المتواضعة اوب تي سي جي او. دونك اللي عنده يعني شي تساؤل ولا اللي فهم شي حاجة من هاد القناة هادي من من شي فيديو، ما عليه انه يعني يدير جيم يعني ولا يكومونتي. يعني اللي عنده شي تساؤل يكومونتي، ولا شي اضافة ولا شي حاجة شي ايغور ولا شي حاجة يكومونتي، وما يعني ما ينساش انه يشترك في القناة يعني وفعل داك الجرس باش يعني يوفر نلوح شي فيديو يوصلوا. وما تنساوش واحد دعوات الخير حيت هي اللي مهمه. دونك لا فيديو ديال هاد المره هادي غنشوفوا الموديول ديال لا فيسكاليتي. وما ادراك ما لا فيسكاليتي اللي كتبان يعني بالنسبه لي ستاجير ديال لي تي سي جي او تي سي او بيان واقيلا كيقراو حتى في الكوميرس. كتبان ليهم يعني واحد الجبل كبير. هي في الحقيقة يعني ما نقولوش سهلة، ولكن يعني لا ديمارش ديالها وداك الشيء يعني زوينة شوية هي. دونك هاد الموديول هذا متكونة من ثلاثة ديال لي شابيتر أساسيين. الشابيتر الأولى اللي هي كما كنعرفو لياس لامبو سور لي سوسيتي، يعني الشابيتر الثاني هي لا تاكس سور لا فالور اجوتي تي في ا. اي الشابيتر الاخرى لامبو سور لي غوفوني. انا غنبازي بزاف على الشابيتر الاولى الشابيتر الثاني حيت اللي كتكون بزاف في الامتحانات، يعني واحد النسبه ديال 98% هي اللي كتكون في فان فورماسيون، يعني في الامتحان النهائي ديال التخرج بالنسبه للمتدربين السنه الثانيه. دونك نبدا على بركه الله. قبل ما يعني ما نمشي للشابيتر الاولى اللي هي الياس، دونك غندير واحد المدخل عام على شنو هي لا فيسكاليتي. دونك لا فيسكاليتي كما يعني بالعربية تعرض هي اش؟ هي تحصيل الضرائب. سي بون. Donc la fiscalité c'est une discipline qui régit les relations financières entre l'État et les contribuables à travers d'un certain nombre de prélèvements fiscaux. Donc واحد discipline ça veut dire مجموعة من القوانين، مجموعة من القواعد، مجموعة من العمليات، مجموعة من les lois، مجموعة من les articles qui régit les relations financières اللي يعني كيضبط لنا العلاقة المالية بين ليتا اي لي كونتريبيابل. الدولة راه باينة لي الدولة هنا يعني في لافيسكاليتي هي الجهة الضريبية، يعني وزارة المالية او لا المهم الناس اللي متكلفين بالضرائب في الدولة. اي لي كونتريبيابل هما الناس بيان بيرسون فيزيك و بيان البيرسون مورال اللي مفروض عليهم الضريبة. سي بون. لي كونتريبيابل هو اللي خاصو يخلص الضريبة او مفروض عليه انه يخلص ديك الضريبة. C'est bon. À travers d'un certain nombre de prélèvements. يعني عن طريق دونك كتضبط لنا العلاقة المالية بين الدولة et les contribuables à travers d'un certain nombre de prélèvements. Les prélèvements هما الاقتطاعات. prélèvements fiscaux هما الاقتطاعات الضريبية. دونك جات هاد لا فيسكاليتي هادي يعني كتكون لوست بين ليتا و الكونتريبيابل. الكونتريبيابل دونك كتكون مفروض عليه واحد الضريبة. لا فيسكاليتي هي اللي يعني كتحسبها ولا يعني كدير القانون ديالها ولا يعني هي اللي كتطبق ديك لامبو على داك كتفرض ديك لامبو على داك الكونتريبيابل. الكونتريبيابل كيخلص اولا كيفيرسي ديك لامبو لليتا. سي بون. هادي اش كتعني ريتي لي ريلاسيون فينانسيير اونتر ليتا اي لي كونتريبيابل اترافير دان سيغتان نومبر دي بريليفمون فيسكو. الاقتطاعات الضريبيه. هاد الاقتطاعات هادشي اللي كيخلصوا هادشي لي كونتريبيابل ليتا هما اش لي بريليفمون فيسكو او بيان لامبو الضريبه. سي بون. دونك يعني من هاد يعني نستنتج من هاد لا ديفينيسيون ان لا فيسكاليتي هي لامبو. يعني ديفينيسيون بسيط لا فيسكاليتي هي لامبو هي الضريبه. سي بون. هما لي زامبو. دونك اشنا هو لامبو؟ لامبو هما الفلوس. سي بون. هي الضريبه فلوس اللي خص بديفينيسيون بسيط. دوك الفلوس اللي خص لو كونتريبيو يخلصهم للدوله، يعني فلوس ماشي شي حاجه اخرى، فلوس. Donc l'impôt est défini comme un prélèvement pécuniaire obligatoire effectué par voie d'autorité à titre définitif sans contrepartie
déterminé en vue de financer les charges de l'État, des établissements publics et des collectivités locales. هاد لامبو هاد الضريبة هو واحد البريليفمون بيكونيير، واحد الاقتطاع مالي نقدي، ماشي كنخلطو بالقمح اولا بالاراضي ولا بشي حاجه، كنخلطو بالفلوس، النقد، فلوس، لارجون. بريليفمون بيكونيير اوبليغاتوار، سا دير يعني ضروري اولا يعني مؤكد خصنا نخلصو داك البريليفمون بيكونيير. سي بون. effectué par voie d'autorité à titre définitif، ça veut dire ان ملي كيجيك واحد القرار باللي خصك تخلص ديك الضريبه باغ فوا دوتوريتي، خصك تخلص ديك الضريبه، يعني بالسلطه خصك تخلص ديك الضريبه ا تيتر ديفينيتيف. دونك الا خلصتيها صافي تخلصات، ما يمكنش باقي ترجع ولا شي حاجه، صافي ا تيتر ديفينيتيف سون كونتر بارتي، بدون مقابل. سي بون، بدون مقابل، انت كتخلص واحد الضريبه بدون مقابل، زعما تعطيك الدوله واحد المقابل. سي بون، ماشي انك باغ اكزومبل كتشري بحال كتخلص واحد المونطون وكتاخد في بلاصه واحد المارشونديز ولا شي حاجه بحال هكا، واحد الخدمه، واحد السيرفيس. هنا لا، كتخلص الضريبه سون كونتربارتي. déterminé en vue de financer les charges de l'État. اشنا هو يعني الهدف من هذا الاقتطاع الضريبي المالي الاجباري تحت سلطه القانون بصفه نهائيه وبدون مقابل؟ هو باش ان الدوله تخلص لي ديبونس ديالها. حيت هاد الدوله ديالنا باغ اكزومبل المغرب، يعني منين كيخلص التعليم، يعني موظفين ديال التعليم، موظفين ديال الصحه اكسيتيرا، منين كيخلصوا من هاد الضرائب، من الضرائب اللي كنخلصوا حنا والشركات اكسيتيرا. سي بون، ماشي هاد الفلوس هادو ديال الضرائب ماشي كيجيو للاستثمار، لا، غير باش يفينونسي لي شارج دو ليطا اللي هما موظفين ديال التعليم، موظفين ديال الصحه وقيس على ذلك، اي دي établissements publics يعني المؤسسات العموميه، ou bien des collectivités locales، donc الجماعات المحلية etc. C'est bon. Donc نشوفوا يعني les objectifs ديال l'impôt ou bien les objectifs de la fiscalité. حيت قلنا l'impôt هي la fiscalité تقريبا. Donc l'objectif الأول هو l'objectif financier، ça veut dire يعني هدف مالي. كما قلنا الهدف المالي هو أن هاد la fiscalité وهاد المهم l'État يعني كتكري لي ريسورس عن طريق هاد لي زامبو بور كوفرير لي ديبونس بوبليك. دونك انا الدوله باش تخلص المصاريف ديالها العموميه خصها فلوس، الفلوس منين كيجيو؟ من لي زامبو، كتجمع يعني كتحصل الضرائب كتخلص لي ديبونس بوبليك، كتسمى الهدف المالي ديال لي زامبو. اما الهدف السوسيو ايكونوميك، لوبجيكتيف سوسيو ايكونوميك، هو ان يعني بيرمي يعني هاد لامبو بيرمي ا ليتا d'intervenir dans la vie économique et sociale afin de modifier les conditions de la vie économique. دونك يعني الهدف السوسيو ايكونوميك يعني الاجتماعي الاقتصادي، وان كتخلي لي زامبو كيخلي الدوله انها تدخل في الحياه الاقتصاديه او العامه. كيفاش؟ يعني كتموديفي لي كونديسيون، الشروط ديال الحياه الاقتصاديه. سي بون، يعني كتحسن الظروف الاقتصاديه يعني كتموديفي الحياه الاقتصاديه. سي بون، يعني الاقتصاد متعلق مع السوسيال. دونك ليكيتي او بيان لوبجيكتيف الثالث هو ليكيتي او العداله الاجتماعيه. سافو ان هاد لي زامبو كتخلي الدوله باش ايفيتي لي زينيغاليتي سوسيال لي ما كنشوفوش هادشي في ارض الواقع، حيت لي زامبو يعني كيتفرضوا على كلشي، ولكن او نيفو ديال ليكيتي او بيان يعني باش نشوفوا واحد العداله الاجتماعيه في ارض الواقع ما كتكونش. يعني المهم تيوريكمون لوبجيكتيف ديال لامبو هو ليكيتي، هو ايفيتي لي زينيغاليتي سوسيال. سافو دير ان واحد ما عندوش، واحد عنده، دونك هذاك كيخلص الضريبه باش الدوله انها دير يعني دير مشاريع اجتماعيه ودير شحال من حاجه باش انها تدعم داك الشخص اللي ما عندوش، يعني باغ اكزومبل بحال الصحه، بحال اكسيتيرا. هو داك الشخص اللي عنده كيخلص الضريبه باش الدوله انها تستثمر في دوك الفلوس باش تخرج مشاريع يعني في ارض الواقع باش يستافد منهم داك اللي ما عندوش. هذه هي ليكيتي ولا او بيان ايفيتي لي زينيغاليتي سوسيال. دونك ما شفنا الاهداف ديال لامبو بيان لا فيسكاليتي، غنشوفوا دابا لي سورس او بيان لا كلاسيفيكاسيون دي زامبو. سمحوا لي، لا كلاسيفيكاسيون دي زامبو. دونك
حيت لي سورس جاو من بعد هاد النقطه هادي اللي هي اساسيه حتى هي. دونك الكلاسيفيكاسيون دي زامبو اشنو هما الانواع دي زامبو اللي كاينين، انواع لي زامبو اللي كاينين. دونك باش نكلاسيفي انا لي زامبو عندي شحال من كلاسيفيكاسيون كاين 4 ولا 5. انا خديت جوج اساسيين. دونك كلاسيفيكاسيون كلاسيك العادي، كلاسيفيكاسيون يعني ليكونوميك او بيان موديل. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون يعني كلاسيك هو الكلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف الاداري. هاد الكلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف وكاين حتى الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك. هاد الكلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف تكون من جوج ديال الحوايج، يعني لامبو ديريكت اي لامبو انديريكت. هذه باينه سي بون، يعني ضريبه مباشره وضريبه غير مباشره. دونك بالنسبه للامبو ديريكت سافو دير يعني ضريبه مباشره، سافو دير ان كما قلنا في الاول ديك يعني قلنا لا فيسكاليتي هي واحد لا ديسيبلين كي ريجي لي ريلاسيون فينونسي اونتر ليتا اي الكونتريبيابل. بالنسبه لامبو ديريكت ما كيكونش واحد الشخص اونتر بارونتيز بين الكونتريبيابل اي ليتا. دونك الكونتريبيابل كيخلص كيفيرسي ديك لامبو ديريكت ليتا، يعني منجيبو هو ديريكت للصندوق ديال ليتا سي بون سون انترميديير. il y a un relation indirecte entre le contribuable et l'État بحال الياس و ليار سي بون. دونك بالنسبه للامبو انديريكت هو العكس، دونك افيك انترميديير. دونك عندنا واحد الانترميديير بين لو كونتريبيابل اي ليتا. هاد الانترميديير كيتسمى لو كوليكتور ديال لامبو. دونك il existe un tiers collecteur qui collecte l'impôt et le reverse à l'État. بحال TVA. انا كشخص بيرسون فيزيك كونسوماتور مستهلك مشيت للمرجان تقديت واحد المونطون ديال الفلوس، داك المونطون راه خلص فيه التيفيا ضروري نخلص اي حاجه، يعني اي حاجه تقديتها ولا اي حاجه كونسوميتها عليها الفلوس. انا كونسوماتور فينال يعني مستهلك نهائي، يعني كتسيبورط عليا ديك التيفيا ولا داك لامبو. دونك كنخلص الضريبه. واش كنخلصها للدوله ديريكت؟ لا. دونك كاين واحد الكوليكتور بيني انا والدوله اللي هو اللي هو مرجان كوم سوسيتي. هاد المرجان هذا كيكوليكتي هاد التيفي هادي هاد لامبو و كيغوفيرسيها يعني كيعاود يفيرسيها للدوله سي بون. هو اللي كيخلص ديك لامبو للدوله سي بون، كيتسمى هو انترميديير. هذا هو الفرق بين امبو ديريكت و امبو انديريكت. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون الثاني اللي هو الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك هو فيه جوج. كاين الضرائب اللي متعلقين بلي ريفوني ديالنا، بداكشي اللي كناخذو، داكشي اللي كان يعني اللي كنربحو ولا الصالير ديالنا ولا داكشي اللي كندخلو. وكاين لي زامبو اللي متعلقين بلي ديبونس ديالنا، داكشي اللي كنكونسوميو سي بون. بالنسبه للضرائب اللي متعلقين بلي ريفوني يعني كاينه ليير وكاينه لياس. بالنسبه ليير لي بيرسون فيزيك، انا كسالاري في واحد الشركه في الاخر الشهر كناخذ واحد الصالير، واحد الريمونيراسيون. هاد الريمونيراسيون دونك فيه واحد شويه ديال لامبو كتحيدو الشركه كتخلصو للدوله سي بون. اش كيتسمى ليير سي بون. هاد لامبو هذا متعلق باش بالغوفوني ديالي انا. وكاين حتى يعني بالنسبه للبيرسون مورال بحال الشركات حتى هي عندها واحد الغوفوني يعني في لي غوفوني غنشوفوا هادشي في الياس. هو الغوفوني ديال يعني الخرط العام، واحد البينيفيس، واحد الربح، هو الغوفوني ديالها. البينيفيس هو الغوفوني ديال الشركه. كتخلص عليه واحد لامبو كتسمى لياس سي بون. بالنسبه للضرائب اللي متعلقين بداكشي اللي كنستهلك، يعني اون فوا استهلك كنخلص ضريبه، ما استهلكش معليش نخلص. دونك لامبو سيغ لي ديبونس هي لا تي في على لا كونسوماسيون ديالنا. دونك نمشيو لاخر يعني نقطه في هاد لا فيديو ان شاء الله، باش نشوفوا الشابيتر الثاني نشوفوا لياس او بيان نشوفوا يعني في لابارتي الثانيه نشوفوا لياس. دونك لي سورس دو لا فيسكاليتي او ماروك، يعني المصادر ديال هاد لا فيسكاليتي في المغرب. عندنا 4 ديال المصادر اساسيين. اول مصدر هو السورس ليغال، يعني القوانين التشريعيه اللي كاينين، يعني كيخرجوهم يعني لو كود جينيرال دي زامبو. هاد لو كود جينيرال دي زامبو هو يعني واحد الكونسي، واحد المجلس الاعلى ولا واحد يعني اكبر يعني كيف كنقولوا اكبر قانون اللي كيريجي لنا هاد لا فيسكاليتي هادي. دونك اكبر مصدر القوانين ديال لا فيسكاليتي هو يعني القانون الكود جينيرال دي زامبو سي جي اي. ثانيا عندنا لي كونفونسيون انترناسيونال. باغ اكزومبل
ملي الدولة ديالنا باغ اكزومبل المغرب كدير شراكة مع يعني البلد آخر باغ اكزومبل الجيري ولا الأوروب، كيحاولوا كينصوا بعض القوانين بيناتهم اللي كتسهل ليهم يعني لي زوبيراسيون ديال لا فيسكاليتي، باش إليمينيو باش يحيدوا لا دوبل لامبوزيسيون ولا دوبل تاكساسيون ديال دوك لي زوبيراسيون اللي غيديروا. باغ اكزومبل هذا كينقص ليه الضريبه وهذا كينقص ليه الضريبه، دونك كيكون واحد لا كونفونسيون انترناسيونال، واحد الاتفاق دولي بين جوج ديال البلدان، حتى هو مصدر من يعني ديال لا فيسكاليتي. المصدر الثالث هو لا دوكترين، يعني الاعراف، لونسوم دي زيكري دي زاناليز دي بروفيسيونيل. سافو كيجي واحد العالم ديال لا فيسكال في الدومين ديال لا فيسكاليتي، كيجيب واحد ليكري، واحد لاناليز، واحد ليكري، واحد لاناليز ديال هاد الدومين ديال لا فيسكاليتي. دونك حنا كان الكود جينيرال زامبو او بيان يعني الناس ديال الدومين ديال لا فيسكاليتي، دونك كيحلوا دوك المعلومات وكيخرجوا منهم قوانين. سي بون. وعندنا لا جوريسبرودونس اللي هما لي ديسيسيون روندو دون ان ليتيج دوردر فيسكال. باغ اكزومبل هاد العام هذا وقع واحد المشكل ضريبي، واحد الخلاف ضريبي في واحد لوبيراسيون ولا في واحد الحاجه، ملي يعني من هنا نيت ممكن يخرجوا قوانين يعني في العام الجاي تاني من داك المشكل، يعني غيحاولوا يصوغوا واحد القانون ولا واحد مشروع قانون ولا واحد باش يتفاداو نفس المشاكل في العام الجاي. دونك عن طريق الليتيج فيسكال كيخرجوا قوانين جدد. سي بون. نشوفكم في لا فيديو. دونك هذا واحد المدخل جديد، واحد المدخل عام على لا فيسكاليتي. نشوفكم في لا فيديو جديد ان شاء الله، نشوفوا فيه الشابتر الاولى اللي هي الياس. السلام عليكم.